السلام عليكم ورحمة الله، أهلا وسهلا بكم ومرحبا بكم. في الفيديو هذا باش نشوفوا حكاية كونسيرفاسيون دو لينيرجي في ريزونانس دانتونسيتي. اوكي، دونك باش نشوفوا كيفاش نبينوا اللي عندنا كونسيرفاسيون دينيرجي بوندون لا ريزونانس دانتونسيتي. باهي، لينيرجي توتال نتاع السيركوي كالعادة دونك اي باش يكونوا فيها دي بارتي، لينيرجي الكتريك اس تاع الكوندنساتور ولينيرجي مانيتيك اي. باهي، بالنسبة للاي سي دونك كالعادة ان ديمي كي كاري سير سي، والإنرجي مانيتيك دونك ان ديمي ال كي كاري. واضح؟ دونك هذه الإنرجي توتال تاع السيركوي. إذا كان نعملو ديريفي نتاع الإنرجي توتال دونك ديريفي دي اي سير ديريفي دي تي إيكال 1 سير 2 سي، دونك هادوما لي كونستانت. دونك باش نعملو ديريفي نتاع كي كاري دونك باش تعطينا 2 فوا كي فوا ديريفي دي كي سير ديريفي دي تي بليس ان ديمي ال هذه كونستانت، ديريفي نتاع الاي كاري دونك باش تعطينا 2 فوا اي فوا ديريفي دي اي سي ديريفي دي تي. هني كاتب باش نعملو سامبليفيكاسيون دونك باش نحد دي هذه ودي هذه، كيف هني كاتب باش نحد دي هذه ودي هذه. واضح؟ دونك باش يولي عندنا كيما هكا ديريفي دي اي سير ديريفي دي تي ايكال الديريفي دي كي سير ديريفي دي تي، هذه نجم نعوضها بالاي دونك l'intensité I fois Q sur C plus L fois I fois dérivé de I c'est dérivé de T égale le Q sur C هذه donc la tension IC donc je dois lire I fois la tension IC plus L fois I fois dérivé de I c'est dérivé de T. Donc le dérivé de R c'est le dérivé de T باش تكون ايكال باش نخرج لانتونسيتي اي اون فاكتور دونك باش تولي لي اي سي بليس ال ديريفي دي اي سي ديريفي دي تي. باهي كي نابليك لوا دو ماي على السيركوي نتاعنا دونك لوا دو ماي دونك باش يعطينا الاي سي بليس الاي ار بليس التونسيون نتاع البوبين كلها ايكال ا اي دي تي اللي هي التونسيون تاع الجينيراتور. دونك الاي سي بليس ار بليس بي تي تير فوا اي دونك هذه الار نتاع الريزيستور وهذه بي تي تير نتاع البوبين بليس ال ديريفي دي اي سير ديريفي دي تي كلها ايكال ا اي دي تي. دونك الاي سي بليس ال ديريفي دي اي سير ديريفي دي تي باش تطلع ايكال التونسيون اي دي تي نتاع الجينيراتور moins grand R plus petit r fois I dt. Ok, donc IC plus L dérivé de I sur dérivé de T égale la tension I dt par générateur moins R plus petit r fois l'intensité I dt. Donc le dérivé de I sur dérivé de T donc نجم نكتبها كيما هكا égale l'intensité I fois I dt اللي هي التنسيون تاع الجينيراتور moins grand R plus petit r fois I dt. واضح؟ باهي احنا اش عندنا في الريزونانس دانتونسيتي؟ على ريزونانس دانتونسيتي دونك عندنا التنسيون اي دي تي elle est égale R total fois l'intensité I dt دونك اللي هي grand R plus petit r fois I dt. دونك في الريزونانس دانتونسيتي عندنا ال I dt tension تاع الجينيراتور moins grand R plus petit r fois I dt égale 0. مادام في الريزونانس دانتونسيتي دونك ال I dt moins R plus petit r fois I dt égale 0 donc à la résonance d'intensité dérivé de R c'est dérivé de T égale 0 على خاطر الحكايه هذه égale 0. واضح؟ دونك الحكايه هذه كلها égale 0 في ريزونانس دانتونسيتي. دونك هكا علاش راني كاتب باش نقول لي اللي بوندون لا ريزونانس دانتونسيتي l'énergie totale
سي كونسيرف. واضح. نجم نقولوا زاد اللي لوسيلاتير اي كونسيرفاتيف. واضح. دونك في ريزونانس دانتونسيتي باش يكون عندنا كونسيرفاسيون دو لينيرجي. هكا علاش هني كي قلنا اللي بوندون لا ريزونانس دانتونسيتي لينيرجي توتال سو كونسيرف، والا نقولوا زاد اللي لوسيلاتير اي كونسيرفاتيف. ما تنسوش هني اللي ديما نحكوا في الريزونانس دانتونسيتي، اوكي، على خاطر هنا عندنا التونسيون تاع الجينيراتور اي دي تي ايكال الار توتال فوا اي دي تي كان في الريزونانس دانتونسيتي. واضح. دونك ديما هني نحكوا في الريزونانس دانتونسيتي، دونك باش يكون عندنا كونسيرفاسيون دو لينيرجي. دونك ان شاء الله تكون واضحه الحكايه هذه، ونكمل ان شاء الله في الفيديو الجاي.